شا درتي النحشه؟ ما درت والو. كيف هذه ما درتي والو؟ كرا كاين كلش. كاين كلش والصحة ما كاش. الصحة ما كاش، علاش كديري وك ملي تنوضي وانت شاده ذاك التليفون؟ شي خصك؟ ما خصني والو، راني مدقق كاع la faiblesse راهي قاضتني. سمانه دوك نبقى جيعان ولا كيفاه؟ ربع عدني ولا ولا شا؟ ولا روح شري بيتزا. قولي والله انساتي نروح نشري بيتزا، حنا لا رانا مزوجين، نروح نشري بيتزا ما نشريش، نقعد للشر اليوم. انا خاطيني الماكلة تاع برا، انا في دارنا ماكش ناكل الماكلة تاع برا. تجي انتيا في الحق تقولي لي ما تاكلش الماكلة تاع برا، كيما ما كانت تقول لي روح شري لي بيتزا، كيما نقلبك. هذا وين عرفت علاه بغيتي دارك وحدك. علاه؟ باه تطلقي روحك. كرهت على بالك غير ريحت في دار بابا معززه مكرمة، غدوه ندير لك الخلع. وكي ديري الخلع بتخلعيني؟ علاه ما خلعتش؟ شرح للربعه coupe du monde. صح، شك باغي تاكل نطيب لك. راني باغي ناكل محاجب حارين وسخونين ونروح نشري لك فرماج ديري لنا عليهم الفرماج. حي قال لي على المحاجب ما نعرفش نديرهم. تعرفي ديريهم؟ ما نعرفش نديرهم اصلا، يجوا باسلين، خليني ندير لك.